يا هلا، شلونكم اصدقائي؟ تعالوا وياي بجولة جديدة بسوق الغزل اليوم الجمعة، نشوف الحيوانات الاليفة الوحشية الجاية، خليكم وياي. هذا على 750 الف، الله ما خالي سالمين. كنت قاعد وكويس. بيش البلبل هذا العفو؟ 125. هذا اليف؟ 125 ما شاء الله. ليش هذا عمو؟ هذا 200. هذا 200. هذا الابيض على 130 الف. هذا شنو شو اسمه هذا؟ البيني. هذا البيني. ايه. شلونك حبيبي؟ ايش قد سعره هذا؟ 350. سبحان الله. هذا على 350 الف. هذا غزال قطري؟ هذا قطريات على 100 الف. تسلم. شوفوا لي هذا المالينو، هذا الواحد على 300 الف. ليش غالي هذا ليش؟ هذا المالينو مال الحراسة، واحد على 300 الف، ترى بعدهم صغار. السلام عليكم. ليش هذا؟ 25. السلام عليكم. شلونكم غالي؟ شلون صحتكم؟ كنتوا بالنهضه؟ اي والله عاش من شافك. والله والديك، جزاك الله خير. ما محتاج شيء. ممنونك. شلونك عمي؟ هذا شو يسموه هذا؟ بلبل هزاري. سبحان الله، هذا اليف. عندنا كلنا اليف. ليش هذا الواحد؟ 15. 15000. طبعا الدنيا حارة نار، تعال خلينا نشرب سفن شوية. طق لي واحد سفن يرحم والديك. تسلم. خد بالك منهم ما يهمكش حاجة. يا ساتر بس عشرابه يعني. شلونك غاثي؟ هذا شو اسمه هذا؟ كاسكو. بيش هذا؟ 500,000. هاي الارانب بيش؟ 51,000. ناس طيبين قوي. شلونك عيني؟ شلون صحتك؟ الله يحفظك. الله يحفظك ويسلمك. اليوم كلهم متابعين ما شاء الله. تسلم. هذا ايش قد سعره هذا؟ هذا 160. هذا بعده صغير. بعده صغير 160,000 ما شاء الله. هذا شنو هذا العفو؟ هذا الاسباني. ديج هذا؟ ديج اسباني. ليش هذا؟ 40,000. 40. يا هلا. هذا ايش قد سعره هذا حبيبي؟ يا ولد ايش قد سعره هذا؟ 150. ما شاء الله. بعد يمكن مو كبير. ما شاء الله. هذا ايش قد سعره هذا استاذي؟ 600 زوج. الزوج على 600,000 ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. هذا دجاج الزوج على 10,000 دينار. هذا ذيب طبعا. هذا على 250,000. هذا ذيب على 250,000. الزوج على 15. ليش الزوج؟ هاي الهنداويات اسمح شوي. الهنداويات على 30,000 ما شاء الله. شوفوا لي هذا الصقر هذا على 25,000. شوفوا لي هذا الشاهين هذا على 40,000. كلش حلو هذا ما شاء الله. شلونك حبيبي؟ هذا شنو هذا؟ هذا كريري معي. وين عيونه هذا؟ ما شاء الله ما شاء الله. ايش سعر هذا؟ 100. 100. اشكرك. ايش قد سعرها؟ 100. شيرازيه؟ شيرازي. شيرازي وابوه British. هذا الطحن وهاي النفيع. الله يحفظهم. ليش هذا حبيبي؟ هذا شنو هذا العب؟ هذا بربع. ليش؟ بربع. ما شاء الله. ولي هذا ما شاء الله هذا على 400,000. ها؟ تشاو تشاو. ليش هذا؟ 600. هذا على 600,000. الله. هاي شو اسمها العفو؟ ها؟ مو ملايين. ليش؟ 200. ما شاء الله على 200,000. لعب. ها؟ لعبه. هذا الكناري الشيرازي على 15,000. هذا شنو هذا العفو؟ ليش؟ 25. 25 الزوج؟ اي. يلا ابو 15. شوف ذني البلابل هاي واحد على 20,000. عندكم ذني ملكيات، ذني 250,000 ما شاء الله. اصدقاء وصلت جولتنا لنهايتها، ان شاء الله الجولة عجبتكم والجو حار كلش، لا تنسونا من الاعجاب والاشتراك بالصفحه. اخوكم علي العراقي.